البشري، عامل ايه؟ ايه الاخبار؟ ما اخدتش بالي منك. هي مش منطقية شوية، صح؟ يعني احنا لو جينا نقارن مثلا حجم الانسان مقارنة بحجم الاميبا، هنلاقي ان متوسط طول الانسان بيتراوح من 160 سنتي ل 180. على الجانب الاخر طول الاميبا بيكون من 200 ل 600 مايكرو. يعني احنا هنا بنتكلم ان الانسان اطول من الاميبا ب 3400 مرة. يعني فرق كبير زي ده هيبقى صعب ان انا ملاحظهوش. بس لا لا لا، ما تقلقش، مش اللي في بالك خالص، انا مش بتجاهلك. يمكن بس عشان نضارة، يعني انت عارف ان النضارة بتضعف النظر شوية. يمكن. طيب خليني ابدأ بان انا اعرفك بنفسي. انا عمك الاميبا. وخلي بالك يعني عمك هنا اسم مش صفة، يعني انا مش قصدي ان انا عمك. طيب يعني في ناس هتيجي تقول لي، طيب كلمة عمك احنا عارفينها، يعني ايه بقى كلمة اميبا؟ يعني بغض النظر إن النسبة دي هتبقى قليلة جدًا من المجتمع، لإن هي طبعًا كائنات الأميبا غنية عن التعريف، مش محتاجة يعني. بس خلّيني أقول لك برضه إيه هي الأميبا. إحنا كمعشر الأميبا إحنا مش نوع واحد، لأ إحنا أنواع كتير، زي مثلًا الأميبا الحُرة، الأميبا الطفيلية، وفي أنواع كمان غريبة من الأميبا زي آكلات الدماغ، ودي طبعًا النوع المفضل بالنسبة لي، زي النجليريا فاولري. أنت مش محتاج يعني تفتكر الاسم كده، كده مش هييجي لك في الامتحان. أنواع كتيرة، بس كلّنا بنتشابه في حاجة واحدة أكيد أنت سمعت عنها قبل كده. طبعًا الكلام ده بغض النظر عن الناس اللي مش عارفة إيه هي الأميبا أصلًا. كلّنا بنتشابه في حاجة واحدة اسمها الأقدام الكاذبة. طيب واحد هييجي يقول لي: "طب أنتم عندكم أقدام بتكذب ليه يا عم الأميبا؟" لا يا حبيبي، هي الأقدام مش بتكذب ولا حاجة، يعني هم سموها كده عشان هي المفروض إن هي قدم بنتحرك بيها، بس يعني هي مش قدم، هي امتداد للسيتوبلازم. طيب يعني إحنا كأميبا عادةً بنتواجد فين؟ بُص، هو إحنا بنتواجد في أماكن كتيرة، يعني ممكن نتواجد في المياه العذبة مثلًا، التربة، أو ممكن جوّه حضرتك أنت والكائنات الحية، يعني بسيطة يعني. هييجي واحد يقول لي: "طيب عمو الأميبا، أنت ليه بتتواجد في المياه العذبة بس مش المالحة، أنتم عندكم أملاح والّا إيه؟" أنت جاي تهزر بقى. هو عمومًا لا يا حبيبي، يعني مش عشان عندنا أملاح ولا حاجة. عشان تفهم الموضوع بطريقة صح، لازم ترجع بالذاكرة شوية كام سنة حلوين لأيام المدرسة. هتلاقي خدت حاجة اسمها الضغط الأسموزي. أنت كده، كده يعني مش هتفتكره، فما تشغلش بالك. عمومًا الضغط الأسموزي ده بيقول لنا إن المَيّة بتتحرك في الاتجاه اللي فيه تركيز ملح أعلى. يعني تخيل مثلًا معايا بالونة. بالونة يا عم الأميبا؟ بالونة، أومال أشرح لك على نفسي والّا إيه؟ تخيل معايا بالونة. البالونة دي جواها مَيّة وفيها نسبة أملاح. لو أخدنا البالونة دي وحطيناها في المياه العذبة، هيبقى تركيز الأملاح اللي موجود جوه البالونة أعلى من الوسط اللي هو لبره، اللي هو المياه العذبة طبعًا. طب واحد هيقول لي: "يا عمو الأميبا، هو أساسًا في أملاح في المياه العذبة؟ أنت هتحوّر والّا إيه؟" أيوه يا حبيبي، هو في أملاح بس يعني بنسبة أقل من المياه المالحة. خلّينا في موضوعنا. وفقًا لعمنا الضغط الأسموزي، فبالتالي المياه هتسيب الوسط اللي هي فيه، اللي هو يعني المياه العذبة يعني، وهتدخل جوه البالونة اللي هي فيها تركيز ملح أعلى. طيب على الجانب الآخر لو أخدنا نفس البالونة دي وحطيناها في المياه المالحة، طبعًا تركيز الأملاح في المياه المالحة أعلى بكتير من تركيز الأملاح اللي موجود جوه البالونة، فبالتالي المَيّة اللي جوه البالونة طبعًا هتضطر تسيبها متشكرين وتطلع برّه. طبعًا حكم القوي، هي مش بإيديها تختار. أعتقد كده وصل لك يعني جزء كويس من الفكرة. كل اللي عليك بس إن أنت تشيل يعني البالونة وتحط الأميبا. تخيل مثلًا الأميبا لمّا تتحط في المَيّة المالحة هيبقى شكلها عامل إزاي والمَيّة سايباها وماشية. طبعًا هنسيب المياه المالحة ونعيش في المياه العذبة. يعني هنعمل إيه في المياه المالحة حضرتك؟ عامةً يعني أنت كده أخدت شوية معلومات لا بأس بها. طبعًا معلومات مش كاملة، إحنا لو قعدنا نتكلم عن أميبا ممكن نفضل قاعدين للصبح. أخدت شوية معلومات لا بأس بها عن كائن الأميبا، عشان بعد كده لمّا آجي أتكلم الحلقة الجاية عن النجليريا فاولري ما يطلعش واحد يقول لي: "طيب عمو الأميبا يعني إيه أميبا أصلًا؟" بس كده يا باشا، دي هتكون نهاية رحلتنا النهارده.
طبعًا ما تنساش تسوي subscribe وتحط like، وكان في حاجة تالتة بيقولوها، اللي هو كان زر الجرس باين، هو زر الجرس أو مش لازم يعني، لا، لا مش لازم إيه، أنا باهزر، ما تنساش طبعًا. عمك الأميبا ينصرف.